ملعلعين لعلع لع، اصلنا من هنا جايين. ايوه يا صاحبي، الكلمه دي من ساعه ما الاعلان نزل وهي بتلعب في دماغنا كلنا. بس استنى كده، دي مش اول مره يعملوا فينا كده. فاكرين من 9 شهور لما لقت معانا كلمه اسمع يا خواجه والدنيا وقتها اتقلبت ميمز وترندات؟ هما ماشيين على خطه واضحه جدا، كل اعلان سيب لك كده كلمه لازقه تعيش معاك. المره دي زودوا الجرعه وخلوها اغنيه كامله. الفكره مش انهم يقولوا لك طعمنا حلو، الفكره انهم يخلوك تردد اسمهم من غير ما تحس. بس الخطه مش مجرد كلمه لازقه، في سر اعمق. بيك شيبس بيلعب على وتر مهم جدا، هو الفخر بالمنتج المصري. في اسمع يا خواجه كانوا بينافسوا المنتج الاجنبي وبيقولوا احنا البيك. المره دي في ملعلعين بياكلوا انهم من هنا، مش بس بالاغنيه، لا دول نزلوا بأطعمة من قلب الشارع المصري، كبدة اسكندراني وسجق شرقي وكمان كفتة بالطحينة. ودي كانت قصة باند كده على الماشي. قولولي في الكومنت تفتكروا كلمة بيك شيبس الجديدة هتكون ايه؟